You and I know you ain't about that life. Drop with me now. Drop with me now. خليه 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 هو يصور، خليه الله يحفظك. النادي الاهلي اذا احرز اهداف في المباراة الاولى ده بيصعب مهمة الوداد في المباراة الثانيه. هل سيكون لعب الوداد دفاعي اكثر للحفاظ على حظوظه في المغرب ان شاء الله؟ وحنا ما عندنا حتى شي فكرة على فريق الاهلي سجل ولا ما سجل. حنا كنشوفوا راسنا وحنا كنخدموا على راسنا، وفريق الاهلي فريق كبير كنحترموه ولكن لا نهابوه. وحنا راه جينا نلعبوا اليوم، عندنا المباراه، حنا ابطال افريقيا، وان شاء الله يعني قلت لك كنتمنى، وعندنا حنا اول حاجة عندنا ثقة كبيرة في نفسنا وعارفين اننا جايين نديروا واحد النتيجة ايجابية باش نلعبوا مباراة الاياب بكل اريحيه. وكي قلت لك راه حنا هما ابطال افريقيا، وان شاء الله ما يكون على الخير. حنا ما تنفكروا لا في الجو ولا في حتى شي حاجه، حنا عندنا un objectif واننا نجيو نديروا مباراة في المستوى، وكي قلت لك يعني نحققوا واحد النتيجة ايجابية اللي تخلينا ان شاء الله نلعبوا مباراة الاياب بكل اريحية ان شاء الله. كيف قلت يعني قدرنا نجيو شوية بكري باش يلاه نتاقلموا مع الاجواء، باش تعرف كيف كتسير الامور. الحمد لله يعني الاجواء كتمر، كلشي واعي مسؤولية كنتظرنا، كلشي واعي شنو كيتسنانا. donc نتمنى ان شاء الله يكون كلشي اشتغل على اكثر، زعما اشتغلنا اكثر. تسنانا مباراة صعبه، خصنا نكونوا واجدين لها، ما مسموحش لنا بالغلط. donc ان شاء الله نتمنى في le jour J نكونوا موجودين ان شاء الله ونرجعوا بشي نتيجة ايجابية للمغرب ان شاء الله. والحمد لله يعني دائما كنا كنلعبوا ب confiance ديالنا، داك نلعبوا بالتجربة ديال اللاعبين. فريق بحجم الوداد يعني الحمد لله يعني الصيت ديالو والقيمة ديالو كتعطينا واحد اريحية اكثر، كتعطينا واحد ال confiance اكثر. فمباراه امام فريق اللي هو صعب، فريق اللي متمرس في الكره الافريقيه، donc غتكون مباراة صعبه. الحمد لله حنا واجدين، حنا جاهزين بكامل الجاهزيه ديالنا ان شاء الله باش نلعبوا على جميع الحظوظ ديالنا ان شاء الله ونرجعوا شي نتيجة ايجابية للمغرب ان شاء الله. Vous savez, ça va être une finale de Champions League, ça va être un gros match. Mais on se prépare bien avec l'équipe et tous les composants pour livrer une belle bataille, إن شاء الله. Ouais, comme vous savez que ça va être un match غادي تلعب aller-retour. Mais d'abord غادي نبريباريو مزيان هذا الماتش aller parce que il faut qu'on commence bien le match aller. Oui, إن شاء الله يكون خير، إن شاء الله يكون خير. Nous on va rentrer إن شاء الله pour tout donner. Et إن شاء الله on va tout donner pour essayer d'arriver à Casablanca dans une bonne position إن شاء الله. Bon, كان شوية ديال السخانه mais ما كانش مشكل، حنايا on va s'adapter إن شاء الله et les conditions ils sont idéales, donc on va tout donner إن شاء الله pour rendre fiers nos supporters.